السلام عليكم، معكم عبد الصمد دائما في سلسله ديال النصائح والارشادات. اليوم غنهضروا على المشكل ديال المحرك. شحال الناس كيتصلوا بينا كيقول لنا ودي راه عندي الموتور فيه صداع بزاف ولا كياكل الزيت، السخونيه ديالو طالعه بزاف. اذا هذا الموتور هذا الحل ديالو هو بليتو عنده جوج ديال الحلول، يا اما يتصاوب يتعاود لا ريباراسيون يا اما خصو يتبدل. المشكل ديال لا ريباراسيون باش تصاوبو كيدخلوا فيه واحد المجموعه ديال العوامل. اولا الانسان اش غادي يختار، واش غادي يختار يصاوب ولا يبدل. داكشي على حسب لو بودجي اللي عندك وعلى حسب كما كنقولوا الخبره. دابا الانسان بغى يصاوب المحرك، لا بروميير دي شوز هو المعلم. واش المعلم كما كنقولوا على بال، واش عنده تجربه، واش ديجا كما كنقولوا حنا صاوب لي موتور وخرجوا مزيانين، فهمتي؟ ماشي بحال دوك اللي كيصاوب لك الموتور في الاخر كتلقى عنده واحد الغراف ديال البولونات ولا ديال شي بيسه يقول لك هذه كاع بلاش. داكشي ما يمكنش. وثانيا لا بيس دو ريشونج، هذوك قطع الغيار اللي غتبدل الشوميز، غتبدل البيستون، غتبدل هذه، تبدل الساغما، الكوسينيات، بومبات الزيت الى عيات الى اخره. تما كلشي سي ان بيدجي. الانسان يدير الحساب ديالو شحال باش غتقام هذاك الخير كله. عاد ثانيه القضيه كما كنقولوا ديال المولتور، حتى هو اللي غيمشي ليه الموتور باش كتنيتي يدير الشوميزات الى اخره الى اخره. الانسان يدير حسابه ويشوف هذاك الحساب واش مخرج ولا لا. او ثانيه هي القضيه ديال يبدل الموتور، وهي اللي كنحبد انايا. شكون البروبليم اللي كاين باش تصاوب الموتور؟ ها انت كاع صوبتيه كلشي يقدر يضرب سيمانه ولا في البلاصه وتلقى نفس المشكل باقي فيه، الدخان والصداع المهم كتكون خاسر زباله الفلوس وكما كنقولوا واحد المونطون كبير وما كاينش شي تحسن في الاداء ديال المحرك. الحاجه الثانيه هو ديال تبدل الموتور، وهنا كنفضل الانسان يمشي لافيراي، يمشي عند مول لافيراي يشوف الموتور يقلبو مزيان. الموتور كيبان الا بان لك موتور نقي غير من الشوفه الاولى تعرف هذا. عاد من بعد كتبدا تقلب، شوف البلايص ياك ما كاين شي زيت تحل بوشون، ياك ما فيه شي وسخ في الداخل، هذوك البيبات ياك ما كيبان. المهم الانسان علمي زاد، الانسان راه كتبان لك الحاجه الا مزيانه راه كتبان، الحاجه الا فيها شي عيب ولا حاجه راه كيبان. واش كدير كما كنقولوا حنا بيع ومقال بالضمانه. الا كاع لقيتي يبدلوا لك هذاك هو الافضل. كتجيب ليه السياره كتحطها ليه وهو كيحيد الموتور القديم، كركب لك الموتور الجديد وكتمشي تسيي. وثاني حتى هذاك الموتور القديم تقدر كدير معاه ريبريز، كينقص لك بعدا شي شويه 1000 ولا 2500 درهم ولا 2000 درهم على حسب. حتى هذه الطريقه مزيانه. وكتدي السياره ديالك كيعطيك واحد الضمانه، كتمشي كتشد بها الطريق، تشوف لا فيتاس مزيانه، الموتور كيتجاوب، الصداع ما كاينش، ما كتلقاش شي زيت ولا شي حاجه تما في لو وقفتي الطوموبيل كتلقاها طايحه ولا شي حاجه. المهم حتى ديك الساعه الا كان عندك مشكل ولا شي حاجه كترجع عنده، هو كيبدل عليك باش نقص عليك المصاريف ديال المعلم. شكون هو راه خص كيبيع لك الموتور، كيبيع لك حتى التركاب ديالو. هذا ما كان. والانسان كما كنقولوا عندك سياره مزيانه ما فيهاش هاد المشاكل كلشي، خص الانسان كيتجنب هاد المشاكل كلهم باش هما بلي زاديتيف. كما قلنا كيتجنبهم بلي زاديتيف. بحال دابا هذا برودوي بلاتينيوم ديال السير اويل اللي كنبيعوه حنايا، هذا سي تريتمون ديال الموتور عندك مزيان ما فيش مشكل، ما كياكل زيت لا والو. الانسان تعاون معاه بلي تريتمون. علاش؟ باش كتحافظ عليه، باش كنقولوا حنا كطول ليه العمر ديالو، فهمتي؟ ديجا الموتور افيك سيرتان كيفوت 100,000 كيلومتر 200,000 كيلومتر كما كنقولوا كيوقع فيه واحد التاكل، كيبدا كيعيا. الانسان كيتعاون مع هذاك الموتور باش يخليه في احسن اداء بلي زاديتيف بحال هذا البرودوي هذا ولا اي برودوي. عطا الله لي برودوي كاينين في السوق والانسان ما يبقاش بلاش باش ما يطيحش في هذه المشاكل اللي قلنا. ونكتفي بهذا القدر وشكرا.